سيداتي سادتي، أسعد الله مساءكم. اليوم رح فريكم الفيديو القنبلة. اليوم رح فريكم كيف تعملوا كعك عصروني بياخد العقل. كعك الكعك المضبوطة تبعت أبو عرب وأم عرب وعمو العرب وستو العرب. شو رح نحط فيها؟ بعدين بخبركم. كنا نحضر العجينة. عندي 680 مللتر من المي، تكون فاترة، حرارة الغرفة مش مشكلة. رح أحط فوقهم 4 جرامات خميرة فورية واتركهم شوي ليدوبوا. بهالوقت عندي كيلو طحين، يفضل يكون طحين قوي، اي طحين يكون في نسبة البروتين شوي عالية. حط فوقهم 80 جرام سكر، نخلطهم منيح لبين ما يكون الخميرة دايبت بالمي. اليوم ما رح نستعمل عجانة، رح فرجيكم كيف فيكم تحضروا هيك عجينة على الايد. نحط المي اللي مخلوط مع الخميرة فوق الطحين. انا رح خلي شوي صغيرة ونحرك. بأول مرحلة رح نجرب انه نخلي الطحين يتبلل. ما بدنا نعمل عجينة هلا، بس بدي انا الطحين يوصل المي، لانه هيدي العجينة حتكون شوي رخوة. هلا بنجرب هالطحين كله اللي بعده ما تبلل، بدنا اياه كله يصير مبلول. يعني هيدي الفكرة من اول مرحلة. شوفوا كيف العجينة بصير تبلش تلزق، معناتها شو؟ الطحين صار كله مبلول، بلشت تتكون العجينة. هلا ما راح كمل، انا راح اغطيها واتركها شي ربع ساعة ترتاح. حيكون الشغل فيها اسهل ما اذا نحن هلا بلشنا ندعك فيها. حبيتها، ايوه انا حبيتها، مش قادر انسى طعمتها. هلا صار العجينة تقريبا شي ربع ساعة. هلا رح نبلش نعمل لها ستريتشنج. هلا بالمي اللي بقيت عنا بنبلل ايدينا بالمي. بدي مط. اوكي، الفكرة انه نكون شبكة الجلوتين على الرواق، ما حدا مستعجل يعني. هلا على كل الاطراف بنشدها هيك، بنضب على بعض، نرجع بنشيل بنضب على بعض. اوكي، هلا اذا حسيتوا انه العجينة مش كتير رخوة زيدوا لها شوية مي، ما في مشكلة. شوفوا هلا نغطيها نفس الشيء ربع ساعة بنكمل بالموضوع. شوفوا هاي رحت عم غير قنينة الغاز، فتحت صندوق السيارة وعم حط القنينة جوا، وإز بيضبش صندوق السيارة على راسي. هيدي تقريبا صار لها ربع ساعة. نفس الشيء، بلل أصابعنا بالمي، بنشيل بنمط. بتشوفوا هلا كيف بتصير تمط أكتر، تحمل مط أكتر. أوكي، بنمط بننزل، نبرم بنمط بننزل. الفكرة من وراء هالشغلة انه نقوي العجينة، خلي شبكة الجلوتين تتراصف، هيك بصير قوية. شايفين؟ شوفوا كيف نعمل. نغطيها ربع ساعة تاني. ثالث مرة نفس الموضوع، نبلل ايدينا مي، نرفع من ميلة بننزل، نرجع بنرفع من ميلة بننزل. شوفوا كيف هلا صارت تمط معنا بشكل احسن، وما بتتخزق مثل قبل يعني. هلا نضبها ونخليها ترتاح. اخر مرحلة هلا كمان نفس الموضوع، تبليلة مي. نرفع، شوفوا نرفع. انتوا عم ترفعوا هيك جربوا يعني هزوها عشان تمط معكم مزبوط يعني. كمان نفس الموضوع، نرفع نحطها على الخشبة بس عشان شو نكورها مزبوط. نغطيها اكيد، نتركها ترتاح شي نص ساعة. هيك صار لها هلا تقريبا شي نص ساعة. هلا بدنا نقطعها، بما انه العجينة هاي كتير رطبة بدنا شوية طحين عشان نقدر نتحكم فيها يعني. رح قصها انا هلا قطعتين هيك مطولين عشان لفهم ونقطعهم قطع. هجرب قد ما فيني ان يكونوا تقريبا نفس الحجم. الوزن المفروض يكون 200 ل 210 جرامات كل قطعة، بس انا ما حاملها 210 جرامات، حاملها 180 عشان نقدر نحطها بالفرن. يعني تقريبا
احتمال تكون القد 170 170 ضاربة معي اليوم على 170. كان عندي شوية خشب زيادة عملتهم علب يطلعوا غير شكل. اوكي شوية طحين بالعلب رح احطهم انا بهالطريقة هاي عشان بس يخمروا هيك دغري بنقدر نكورهم بشكل كويس. هلا بنحطهم فوق بعض هيك بيسكروا بعض نتركهم يتخمروا شي نص ساعة. هلا هول صار لهم تقريبا شي ربع ساعة ثلث ساعة متخمروا. قبل ما نبلش نرقهم فعندي هون خليط السمسم مع نخالي تقريبا 70% سمسم 30% نخالي. حنحطهم على الخشبة هون نحطهم كلهم وبدنا نجيب العجين نحط عليها. اول شيء ما نعمله انه بدنا نفخت فتحة. هلا في ناس اول شيء برقوها بيرجعوا بيجيبوا كباية او شغلة بيفختوها، مش ضروري، فيكم باصبعكم تبخشوها من هون على الطرف تقريبا بهالطريقة هاي، وهيدي بتكون هي المسكة. هلا من بعد ما نعمل فتحة بالعجينة فينا يا اما نمدها بالايد يا اما نمدها بالشوبك. ففيكم تشيلوا شوية السمسم، واذا ما بترتاحوا بالايد عادي بالشوبك ما في مشكلة. فيكم توسعوا الفتحة هاي نمدها بالشوبك لا نوصل للحجم اللي بدنا اياه. يعني كل شوي اذا بدكم الفتحة تكون اكبر من هيك عادي ما في مشكلة. ونحطها على خشبة لانه بدنا نغطيها ونريحها. اوكي فهيك بنشيلها ونحطها على الخشبة. بده رياحة تقريبا شي نص ساعة. كل ما ارتاحوا كل ما صارت احسن، عشان هيك تنفخ معكم بالفرن. هلا صاروا تقريبا جاهزين، خمروا شي نص ساعة او 3/4 الساعة. دايما لحظة الحقيقة بس تفوتوها على الفرن وبس تنفخ بتحسوا انه شو كل اللي عملتوه بيستاهل، واذا ما نفخت بتضلشوا تخبطوا براسكم. هيدي كعكتنا صارت جاهزة. هلا بدي فرجيكم كيف هيدي الكعكة بتتاكل. أول شي أكيد نفتحها، شوفوا كيف بس تفتح. هيدي كيف ناكلها؟ أكيد جبنة البيكون، بياعين الكعك هيك بقصوها. هلا نمرح كل الجبنة على الكعكة. نرجع شو هيدي القنبلة قلتلكن أنا، شوية دبس حر على الميل التانية ونمرحهم. هيدي عملكم هاي أكلة اللي ما أكلها يعني خسران كتير بحياته. هلا بنحطها هيك بنقصها بالنص، عاملها دبل عشان تكون قصة يعني محرزة. بسم الله. انفجارات، براكين، عصير، يعني ما قادر اوصف هيدي الطعمة. بس ما خلصنا هون، اكبسوا هيدا الفيديو هون لتشوفوا كيف تعملوا هيك كعكة بفرن البيت وتطلع معكم غير شكل.